ابو علاوي، انتهت اللقاء، انتهت المباراة. لا لا، ماكو، 21 نقطة بعد. ها؟ بعد 21 نقطة بالساحة. لازم يرجع يونس، لازم همام طارق، وكافي تصلبات من المدربين واتحاد القدم ان يناقش المدرب على اللاعبين. يعني اليوم العراق قدم مباراة تليق باسم الاسود، هذول ابطال القارة. يعني اليوم احنا انظلمنا، ظلمنا الحكم بالدرجة الاولى وظلمتنا القرعة اللي ما صرفنا بمواعيدنا صار يعني. جيبوا له مي، جيبوا له مي، غسل غسل غسل. يا اخي، يعني هسه تجيب نشد هذا كبرى، يعني جيب الهوار. لك يا اخي، لك همام طارق، لك خليفة هوار، لك يعني معقولة تسوي الشكل؟ لك فريق يعادل البرازيل خمس نجوم. هو هذا الاوروبي، هو هذا اليوم. حتى نفس الشوالي يقول يا اخي، يقول جيبوا الاوروبي، جيبوا الاوروبي يلعب. يعني ليش يعني واحد ضد مدرب ضد مدرب؟ يا اخي، احنا مو ضد راضي، احنا راضي اخونا وعلى راسنا، وراضي هو اللي يقود المنتخب العراقي، بس يا اخي خلينا الواحد يحب الله. احنا ليش مدرب يسقط مدرب؟ هذا العراق، يعني لو الشعب العراقي يطلع شنو يعني؟ اليابان يعني هم مو احنا، العراق هم اليابان. احنا كنا الشوط الثاني مستهدين المباراة، بس احنا ما صرفنا بالمباراة اللي تليق باسم هذا اليابان. سوينا يعني اليابان ماكو بالساحة، هوندا طلع، يعني صور هوندا. اليوم كنا نقدر نفوز.